يا جدك بالسنتيمتر، بقات لنا 11 خوتي. يا هضره نضربوا شوية كازوز ياح. هاي خوتي ساندويتش مهبول هذا، والله لا مهبول. هاي ساندويتش بالمتر، استغلوا معايا الشاشره. يا هضره ساندويتش بالمتر، سموه ملاوي tunisien، مش عارف علاش سموه ملاوي tunisien. هذا شي شوية حار، الله يبارك لكم قداه، ما شاء الله عليكم قداه، الله يبارك. هيا بسم الله، هيا هذا الله يبارك لك ساندويتش قداه ما شاء الله. هذا normalement تقطعه في الوسط وتاكله، راكم فاهمين شو رانا ناكله كيما. بسم الله. هكذا ودار شوية les sauces حارين، parce que Tunisia خوتي، حاجة Tunisia toujours تجي حارة. Bien sûr برعاية كينغ اوف سات اورو، مرحبا بكم. اي خوتي ساندويتش بزاف شبابه، عليكم الله يبارك، معمر غاية. هاي خوتي يقول لكم شا فيه poulet mariné، فيه هذيك الصلصه السحريه تاع خاوتنا التوانسة، dédicace ليهم. انا نبغي مع شوية la salade، تسمى كاين شوية سلطة، bien sûr les frites. اللهم بارك. وال fromage و les sauces باينة. يا جدك بالسنتيمتر، بقات لنا 11 خوتي. يا هضره نضربوا شوية كازوز ياح، في خاطر بيبسي كونطرا على ياح. بسم الله. خوتي اللي مازال ما جاوش عند روسيكادا، والله راكم مراطين، عندهم منيو ما شاء الله. غادي تجي تشوف خويا تاكل على حساب شارك باغي، وما شاء الله عندهم من كل شيء.